السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد في هذا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله يطلقكم في الاحسن الاحوال وفي صحه جيده ان شاء الله. نتمنى لكم تكونوا مرتاحين ان شاء الله شويه مع الدخول المدرسي تاع الدراري، ترتاحوا شويه. وجبت لكم وصفه اليوم ديال الكراتان ديال الشيفلور مع البطاطا والسوسيس. بقوا مع المقادير. تشوفوا عندي هنا حبه ديال الشيفلور كامله، ها هي مغسوله مزيان. سيداتي دائما تصلي الشيفلور تاعك مزيان نقيه، تيكونوا فيه دوك الدويدات خضرين ديال التراب، وتندير له شويه ديال الملحه والخل. كما كتشوفوا انا درت ليه الخل وشويه ديال الملحه، غسلته مزيان، تنخليه مزيان في الماء حتى كيطلق هذاك الشيء اللي تيكون ديال التراب، دوك الحشرات. وهذا ما كتشوفوا كنجيب وريضات زوينين نقيين بحال هكا، تنقطعوهم على هذا الشكل، كنحيد غير وريضات هكا كي تنصفيه، تنخليه بحال هكا. عندي سيداتي واحد البطاطا بيضاء كما كتشوفوا، هذه ماشي الحمراء، غادي نقشرها قدامكم ونقطعها. هذه مرمله، كتكون مرمله ما باش تيلا سلقناها وطيبناها ما تتبقاش قاصحه. فوالا عندي سيداتي سوسيس، حبات ديال السوسيس. عندي بالنسبه هذا التتبيله عندي شويه الابزار، عندي جوج ريوس تاع الثومه كبار، واحد ورقه ديال الرند، ورقه الناموسه، عندي ملح، وعندي شويه تاع الربيع بالنسبه للسوسيس باش ننسم، وعندي كذلك سيداتي للبيشاميل كما كتعرفوا كاملين، زبده، طحين والحليب. نبداو مع بركه الله، ما تمشيو فين. كما كتشوفوا انا هنا نسيت ما قلت لكم موزاريلا، الجبن ديال الموزاريلا. شوفوا ها البطاطا غادي نقشرها بحال هكا. شوفوا سيداتي علاش درت هاد البيضه حتى تكون مرمله زوينه. غادي نقشر دابا هاد البطاطا كامله، ماشي غيعرف يقشر البطاطا. غنقشرها ونرجع معكم باش نوريكم اش غادي ندير لها. كتشوفوا نقطع البطاطا ديالي على هذا الشكل مربعات، ما يكونوش صغار باش يجيوني على حسب دوك الوريضات. هاد البطاطا بيضاء كتجي مرمله وكتجينا مزيان في لو كغاطا. سيداتي انا زدت واحد البطاطا صغيره بيضاء حيت الاخرى لقيت عندي شويه فيها مسوسه من الداخل. فوالا ها هي غادي نديها دابا نيشان ان شاء الله نسلقوها. بقاو مع الفيديو. غادي نغسلوها شويه بحال هكا صافي، بحال هكا كما كتشوفوا هكا، وغادي نمشيو نسلقوها. سيداتي عندي هنا الماء درتو في قميله، غادي ندير فيه واحد ورقه ديال الرند اللي وريتكم قبيله وشويه د الملح، وغندير فيه ديجا عندي الماء غليان، غندير فيه هذيك البطاطا تسلق. فوالا وغنغطي عليها ان شاء الله ونخليوها حتى تسلق لينا غير نص طيبه. بقاو مع الفيديو. شويه تاع الزبده بحال هكا، غنديرو فيها هذوك لي سوسيس مغسولين يطلقوا لينا هذيك العطريه ديالها. هذه سوسيس عندي ما حارينش مرقز، انا بغيتهم باش يطلقوا ليا هذيك، غنقليهم في هاد الزبيده. وبقاو معايا باش تعرفوا التتمه ديال الفيديو. هنا عندي البطاطا راه هي كطيب كتسلق، غادي تسلق لينا ان شاء الله هذاك الماء، غادي نعاودو نديرو فيها الشيفلور. بقاو مع الفيديو. غادي نديرو ليه عفوا سيداتي شويه ديال البزار، هاد السوسيس ما كتشوفوا، وشويه ديال الملحه، ما كثروش بزاف. بقاو مع الفيديو حتى يتقنى لينا هذا السوسيس.
بالموس غير شويه باش تخرج لينا ديك العوصاره ديالهم، ديك اللي بغينا حنا، داك العطريه اللي ندخلو كلشي هي اللي بغيت باش غتطلق ليا في هاد الزبيده. فوالا صافي غير غيتقلاو لينا، غادي نحيدوهم وغادي نديرو نفس المقله وبقاو مع الفيديو. كما كتشوفوا ها هما لي صوصيس ديالنا صابو، غادي نحيدهم كما كتشوفوا ها هما. هاي كما كتشوفي سيداتي هيا. وهنا سيداتي هاد الزويته هادي اللي تقلات فيها لي صوصيس غنزيد معاها واحد شويه اخرى، شويه اخر ديال الزبده، شوي بحال هكا فهمتني سيداتي بحال هكا. وغادي ندير سيداتي معاها طحين بحال هكا نيشان باش تعطينا هذيك لا بشاميل، واحد المعلقه كبيره سيداتي. وغنحركو هذيك المقيلانيت اللي فيها خلينا فيها لي صوصيس ديالنا، ها هي كما كتشوفوا. وغادي نديرو شويه البزار سيداتي، وما ننساوش بقاو مع الفيديو. هذيك الثومه اللي وريتكم الزويصه تاع الثومه غادي نحكوهم هنا سيداتي، القشره ديالهم كتجي صحيه هذه كتحيدها، كاينلاش ديروا ها سيداتي. هاهي شوفوا جوج ريوش تاع الثومه ها هما اللي غينسموا لينا هذيك لا بيشاميل. فوالا هاهي سيداتي. وزيدوا هاد القشره راه هي صحيه سيداتي، ما تخافوا منها حتى حاجه. فوالا بقاو مع الفيديو. ما غرضنا بهذيك الثومه باش ما تحرقش لينا. غادي نديرو دابا سيداتي نخليوها غير شويه صافي تنسم لينا ديك الطحين وهذا، ونديرو الحليب غير شوي سيداتي. غتنجح لينا هذيك لاصوص بيشاميل، هي اللي غادي نديرو في الكراطان ديال الشيفلور والبطاطا كما كتشوفوا سيداتي. هيا ونبقاو معاها هكا بالتحريك، مع التحريك باش ما تعلقش لينا. صافي نبقى نحرك بحال هكا سيداتي حتى تعقد ليا لا كريم. بقاو مع الفيديو. ها هي البطاطا ديالنا تسلقات، نخليوهاش تسلق بزاف حيت غترجع باقي في الفران سيداتي بحال هكا. حيدوها صافي، غنحيد هاد البطاطا. بقاو مع الفيديو. في نفس الماء اللي سلقنا فيه البطاطا غندير فيه الوريضات ديال الشيفلور ها هو سيداتي. يلا ونخليوه يتسلق، ما يتسلقش بزاف، بغينا شويه يكون داك الكروكون يكون زوين. وما تنساوش بان الشيفلور دغيا كيتسلق. بقاو مع الفيديو. ها هو لا بيشاميل ديالي، ها هي كما كتشوفوا حتى هي، ها هي راه وجدات. ها هي خاصكم تتبعوا المراحل اللي درت انا باش ينجح معكم الكراطه ويجيكم في الوقت سريع. ها هو ما كيطلبش بزاف ديال الوقت كما كتشوفوا سيداتي. هنايا بقاو معايا سيداتي. غادي نلوح فيه هذيك الموزاريلا اللي غابيت هذه مع لاصوص بيشاميل. ها هي اللي غتعطينا هذيك التعليكه. شوفوا سيداتي فوالا صافي. غنحركها، غنطفي عليها وغادي نخليها حتى يتسلق لينا الشيفلور ونبقاو مع الدريساج. بقاو مع الفيديو. الشيفلور تاعنا الوريضات راه تسلقوا كما قلت لكم، ما يتسلقوش بزاف باش يبقاو كروكون. الوغ دابا غنصفيهم من الماء ها هما، وغادي نمشي باش نديرو الدريساج ديال الكراطان. بقاو مع لا فيديو. شوفوا غادي نشدو واحد لو بول بحال هذا اللي كيدخل الفران. غادي ندير من لا بيشاميل ديالي واحد شويه هنا من التحت
شوفوا كي دايره هاد لا بيشاميل اللي درت فيها الفرomاج، فيها كلشي سيداتي. نديرو غير واحد شويه اللي غادي تشد لينا هذاك لو شيفلور من التحت. راه فيها لا هذا الفرomاج موزاريلا ما كاينلاش نديروه من الفوق باش يعطينا داك التعليكه. غادي نستف لي شوفلور ديالي هنا، هاد الوريضات كما قلت لكم هكا نص ماشي كلشي بحال هكا بحال هكا سيداتي. نعاودو نديرو هاد الكبار بحال هكا سيداتي. فوالا تقريبا غنديروهم ليس كامل. وغادي ندير سيداتي من الفوق منهم هذيك البطاطا حتى هي بحال هكا هكا بحال هكا سيداتي. نديرو البطاطا وغادي ندير سيداتي هذيك السوسيس تبعو معايا هكا. نزوقو بلي سوسيس. هاد الكراطان راه كامل طبق كامل زين لوليداتكم. نوعوا شويه الدخول المدرسي، دائما كنبقاو في الاطباق الدخول المدرسيه. تعرفوا وليدات ما تيبغيوش ياكلوا بزاف لينا الشيفلور، وحتى حنا سيداتي ما تنعرفوش ما نديرو بالشيفلور. الوغ بحال هكا لي غراتان كيجيو فيه زوينين من غير الا ما درناه مع اللحم ولا ما نعرفوش شنو نديرو به. حتى في لي صالاد ما تياكلوش لينا الوليدات. انا نكمل بهذاك الشيفلور حتى هو اللي بقى ليا بحال هكا سيداتي. البطاطا حتى هي اللي بقات لينا نديروها كامل، قادو بها بلاص لي خاويين في اللومول. فوالا بحال هاد الشكل. وغادي دابا سيداتي ندير هذاك الربيع غنسم به شي شويه غير هكا من الفوق دوك من فوق لي سوسيس ولا المرقاس الواحد كيسميه صافي. وغادي نخوي عليه هذيك لاصوص بيشاميل اللي درت اللي فيها موزاريلا سيداتي كما كتشوفوا بحال هكا. ها هي سيداتي راه بلاش ما كاينلاش ديري ليه من الفوق الفرomاج ولكن الاختيار. وغادي يجي معلك نيشان نشعل الفران على 180 درجه ولا على درجه ديال الفران حيت كلشي طايب غادي غير يتحمر لينا سيداتي. فوالا ها هو كما كتشوفوا. بقاو مع الفيديو وندخلوا للفرن. شوفوا ما غندخلوا الفران على فرن درجه الحراره عاليه فوق ولتحت. بقاو مع طبق التقديم. شوفوا ها لو غراتان ديالي شيفلور شوف كيفاش جا. جربوه وليداتكم. نوريكم كيفاش تجي هذيك التعليكه ديال الموزاريلا. هاي سيداتي راجي كيجي غزال هذا الشيفلور. نجربو معاكم. هاي هما شوف سيداتي شفتوا. جربوه لوليداتكم علاش لا. هذيك الموزاريلا كتجي بالصحه والراحه. بالصحه والراحه. الى الفيديو القادم ان شاء الله. وما تنساونيش بلي بارطاج لي في. بعض الخطرات سيداتي كيكونوا لي في و لي بارطاج ما كاينش و لي لايك ما كاينينش. الوغ اللي كيدير لي في غيدير لي بارطاج ما تخسر والو. ضغط دير ليا لايك. شكرا. الى ما فتيش غتفيد ان شاء الله غير بالمزيان. شكرا. الى الفيديو القادم ان شاء الله.